السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال الميكرو ايكونومي ديال السيمستر 2 اللي غادي ندير فيه ان شاء الله لا كوريكسيون ديال واحد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام ديال السيسيون نورمال ديال بروف منير يونس الخاص بكلية الاقتصاد ابن وزر اكادير اف اس جي اس اكادير. دونك على بركة الله نبدا الكوريكسيون ديال هاد ليكزامان هذا، ونتمنى انكم تستافدوا من الحوايج ان شاء الله اللي غادي نشرح فيه. دونك نبداو بالاكزيرسيس اللي هما 10 الكيستيون ديال كيستيون براتيك اللي فيهم واحد التمرين. دونك هنا بالنسبه للكيستيون براتيك كاينه واحد الغومارك كتقول بان ان ريبونس اي جوست، يعني كاين جواب واحد فقط اللي صحيح. دونك عندنا سوا لا فونكسيون دو برودكسيون سويفونت لا كونتيتي ا ال جذر من الرتبه الفا فكا جذر من الرتبه 1 على الفا و 360 كتساوي 2 ال زائد 4 كا. Au cas, la quantité produite, KL, les quantités du capital travail et A, alpha, les constants positifs. Première question, calculer les combinaisons optimales de production pour alpha égale à 4. Donc, أول حاجة خصني ندير هو أنني عندي واحد لا فونكسيون دو برودكسيون اللي كتكتب بهاد لا فورم. La quantité كتساوي A L زيدر الفا اوكا زيدر 1 على الفا. دونك عندي بحال هكا. دونك اول حاجه خصني ندير خصني نحاول انني نتخلص من الجذر. باش نتخلصوا من الجذر كاينه واحد القاعده كتقول لك ملي كيكون عندي مثلا اكس جذر مثلا واحد ان كيلكسوا هاد ان فانها هي اكس اس المقلوب ديال ان اس 1 على ان. داكشي دابا اللي غنديرو هنايا، يعني ان هاد لا فونكسيون دو برودكسيون غتكتب على هاد الشكل هذا. لا كونتيتي كتساوي ا، دونك هادي غنديروها ال اس 1 على الفا. وبالنسبه للكا هي واحد، هي المهم المقلوب ديال هذا 1 على الفا، المقلوب ديال 1 على الفا هي الفا. دونك هادي هي لا فونكسيون دو برودكسيون كتكتب. غنبقى نخدمو غير بهادي. دونك شوفوا الكيستيون قال لي كيستيون عطانا الفا كتساوي 4، دونك بلاصه الفا ندير 4. دونك لا فونكسيون دو برودكسيون غتكتب لنا هذا الشكل هذا ا ال اس 1 على 4 ك اس 4 بلاصه الفا ندير 4. دونك غنخدموا هذه دابا قال لك جبد لي كومبينيزون اوبتيمال. عطاونا ان 360 لوكو كتساوي 360 بري دو ال جوج بري دو كا 4. نخدموا حنايا هذه. دونك هنا عندنا 360 هو الكونترانت بيدجيتير ولا الكو توتال كتساوي 2 ال زائد 4 ك. دونك على بركه الله نبداو حنا نخدموا لا ميثود دو تي ام اس. هي لي سامبل لا ميثود دو تي ام اس. دونك على ليكيليبر غادي يكون عندنا لو تي ام اس تكنيك ال ك. شنو كتساوي؟ هي لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال على لا برودكتيفيتي مارجينال دو ك ايغال بي دو ال على بي دو ك سو كونترانت انها هو الكونترانت بيدجيتير عطينا ولا كونترانت ديال برودكتور 2 ال بلس 4 ك. دونك هادي شنو كتكافئ؟ نحاول نحسبوا التي ام اس. التي ام اس غتخدموا بلا ميثود اللي ديجا كنوري لكم. ملي كيكون عندي واحد لا فونكسيون دو برودكسيون دو كوب دو كلاس بحال الشكل هذا كتساوي ا ال اس الفا ك اس بيتا واحد الاس فوق ال هو هذا واحد الاس. دونك لو تي ام اس تكنيك شنو هو الفا هاد الاس اللي فوق ال كنضربو في ك وكنشد بيتا الاس اللي فوق ك كنضربو في ال. دونك هذا يعني داكشي اللي غنديرو. ها هو الاس اللي حنا عندنا هادي، يعني غادي يكون عندنا الاس اللي فوق ال يعني 1 على 4 تنضربوها في ك مقسوم على الاس اللي فوق ك هو 4 كنضربوها في ال. دونك كتساوي بي دو ال على بي دو ك. بي دو ال هي 2 وهذه 4. دونك 2 على 4 وهذه كتبقى هي 360 هكا. مفهوم؟ دابا نخدموا غير على هذه الاولى. دونك هذه هاد 4 تنزل لتحت، اللي نزلت لتحت 4 تولي 1 على 8. دونك غادي يكون عندنا 1 على 8 ال. دونك يعني ك على 8
ال كا على 8 ال عفوا 4 في 4 هي 16 ماشي 8 ديسولي. دونك 16 الا نزلنا هاد 4 هنا تولي هي كا على 16 كتساوي هادي 2 على 4 هي 1 على 2. المهم عندنا في ديالنا هو نجبدو كا بدالة ال. دونك يعني ان كا شنو كتساوي هي 16 على 2 ال. 16 على 2 ال امبليك ان كا تساوي ليا 8 ال. دونك هادي هي كا اون روبلاس سي دونك هنايا هاد كا نعوضها ب 8 ال، يعني يخرج لنا 360 كتساوي لنا 2 ال زائد 4 او بلاص كا غنديرو 8 ال. دونك هادي كتكافئ ان 360 كتساوي 2 ال 4 في 8 هي 32 ال. دونك 360 2 زائد 32 هي 34 ال. كيكافئ لنا بان ال اطوال هي 360 ل 34، دونك كتساوي 10.58. الا جينا حسبناها دخلت لنا 10.58. دونك هذه هي ال اطوال. بالنسبه لكا اطوال، كا اطوال هي 8 ال بلاصه ال نديرو دونك هي 10.58 نضربوها في 8 لان 8 ال دونك كتعطيني 84.7. 84.7. دونك هذه هي ال. دونك هادو هما لي كومبينيزون ديكيليبر 10.58. دونك واش كاين في الاختيارات دونك ما كاينينش، دونك اوكان ريبونس بصحيح، اوكان ريبونس ني جيست. دابا كيسيون نيميرو 2 نكالكيلي الاستيسيتي بارسيال دو كا. ديما هاد الكيستيون اللي كيقول لكم الاستيسيتي بارسيال غتبقاو خدامين في هاد لا فونكسيون هادي. ديما كيقول لكم الاستيسيتي بارسيال ديما ما كيكون عندكم واحد الفونكسيون دو كوب دوغلاس يتكتب على هاد الشكل لا كونتيتي ال اوس الفا كا اوس بيتا. عقلوا ليها راه ديما الاستيسيتي دو ال هو الفا الاس اللي فوق هذا، الاستيسيتي دو كا هو بيتا الاس اللي كيكون فوق كا، والالاستيسيتي ديشيل الاستيسيتي ديشيل هو المجموع ديالهم يعني الفا زائد بيتا. ومن هاد الالاستيسيتي ديشيل باش كنعرفوا الغوندمون ديشيل، الا كانت هادو كيساوي واحد يعني غوندمون ديشيل كونستون، الا كانت اكبر من واحد يعني كرواسون، الا كانت اصغر من واحد يعني ديكرواسون. دونك هادو عرقل عليهم. دونك داكشي اللي غنديرو دابا هو قال لي كالكيلي الالاستيسيتي بارسيال دوكا سي الفا ايكال 4. يعني نبقاو خدامين بهكا. هو داك الاس اللي فوقا شنو هو الاس اللي فوقا؟ هو 4. ها هو يعني ان الالاستيسيتي دوكا هي 4%. تنديرو بورسونتاج 4%. الاس اللي فوقا دونك فين هو الجواب صحيح 4%. ها هو يعني هو دي. ها هي دي 4%. الاستيسيتي دو ال لا ميم شوز هو الاس اللي فوق ال. الاس اللي فوق ال هو 1 على 4. ها هو دونك الاستيسيتي دو ال كتساوي 1 على 4 في المية بيان سور. هو الاس اللي فوق ال دونك 1 على 4 في المية. دونك نقلبو عليها دونك 1 على 4 في المية. دونك هي 1 على 4 في المية. دونك مفهوم. كالكيلي لو تي ام اس تكنيك بوغ الفا ايكال 4. دونك هنايا قال لي كالكيلي لو تي ام اس تكنيك بوغ الفا ايكال 4. نحسبوا لو تي ام اس تكنيك شحال كيساوي بوغ الفا ايكال 4. دونك بالنسبه لهاد الكيستيون ردوا البال معاه مزيان الله يخليكم، راه اغلبيه عادي غلط فيه. الاستاذ قال لي كالكيلي لو تي ام اس تكنيك ال كا بوغ الفا ايكال 4 او 4 وسكت ما قلتش حاجه اخرى. دابا الاغلبيه شنو غيدير؟ غادي يمشي يحسب لك تي ام اس وعادي يعوض كا وبال بداك الشيء اللي لقاه هنا في الكيستيون رقم 1 ويجي يحسب ويمشي ديريكتومون ا 1 على 2. هادشي اللي تخرج ليه. ولكن هو راه ما قالكش اليكيليبر. هذيك راه كنقولوا الا قال لك كالكيلي لو تي ام اس تكنيك اليكيليبر، اما هنا راه ما قالكش اليكيليبر، قال لك غير كالكيلي وسكت. يعني خصني نحطو ليكسبريسيون دو لا تي ام اس تكنيك ال كا، لان لو تي ام اس تكنيك ال كا اي فاريابل كيتغير بالنسبه لهاد لوكا هادي كيتغير حيت ما كيبقاش ثابت.
دونك هو ما قالكش ا ليكيليبر. لو كان قال لنا كالكيلي لو تي ام اس تكنيك ال ا ليكيليبر، ديك الساعه شنو غندير؟ قال لي ا ليكيليبر، دونك غنمشي هذاك لو تي ام اس اللي لقينا هو هذا مثلا، هذا هو التي ام اس اللي لقيت، غنعوض كاسميتو، ولكن ديريكتوم كاع نقدر ندير واحد الطريقه. لو تي ام اس تكنيك ا ليكيليبر راه هو البري دو اكس البري دو ال على بي دو كا، هو واحد على جوج ديريكتوم، نقدر ندير ديريكتوم راه معروفه، لان اليكيليبر راه كيساوي بي دو ال بي دو كا، هذا اللي كنقول لك اليكيليبر، ولكن هو راه ما قال ليش اليكيليبر، ما قاليش اليكيليبر. دونك لو تي ام اس تكنيك ال كا شنو هو هاد كا على 16 ال، هذه اللي حسبنا هنايا. دونك هنايا نعاود لكم نشرح لكم، عندنا كونتيتي كتساوي ا ال اس واحد 4، نبقاو خدامين 4 نيت كا اس 4. قال لك هو كالكيلي لو تي ام اس تكنيك ال كا سي الفا ايكال 4، عوضنا الفا ب 4. دونك لو تي ام اس تكنيك قلنا هو داك الاس اللي فوق ال اللي هو 1/4 كنضربو في كا، كنقسمو على الاس اللي فوق كا اللي هو 4 وكنضربو في ال، يعني جينا بسطنا غتخرج لنا كا على 16 ال. دونك هذا هو الجواب الصحيح. ولو كان باغ اكزومبل قال لي ا ليكيليبر، لو كان قال لي ا ليكيليبر، دونك شنو غندير؟ غنشدو دو كا داكشي اللي خرجنا في كا ونعوضو هنا، داكشي اللي خرجنا في ال نعوضو هنا نحسبو. هذه اللي قال لي ا ليكيليبر، وكنكتب لي ا ليكيليبر، دونك اللي قال لي ا ليكيليبر يعني شنو يساوي؟ غنمشيو نعوضو، ولكن ا ليكيليبر معروف تي ام اس شنو كيساوي ا ليكيليبر؟ هو بي دو ال على بي دو كا، يعني كيساوي 1 على 2 ولا 2 على 4 هي 1 على 2. دونك لو كان قال لي ا ليكيليبر، لو كان قال لي على ليكيليبر راه ندير هذا الجواب صحيح، ولكن هو ما قال ليش ا ليكيليبر. شنو قال لي؟ قال لي كالكيلي تي ام اس تكنيك ال كا وسكت، اللي الجواب صحيح هو هذا كا على 16 ال. دونك غنديرو اوكين ريبونس ني جيست. هذا هو سميتو، هذا من خلال هاد الكيستيون هذا، انا هذا هو اللوجيك باش كنجاوبو به. حيت في الكي سي ام راه ما كنجاوبوش بداكشي اللي كنشوفو، كنجاوبو باللوجيك. حيت كاين شي حوايج الاغلبيه كيقول لك راه انا متاكد منها صحيح، ولكن الا جيتي قريتي مزيان اللوجيك كتلقى عنده خطا. دونك الاستاذ راه ما قالكش ا ليكيليبر، قال لك لو تي ام اس تكنيك وسكت، مفهوم؟ دابا كيستيون 5، ساشون كو ا كتساوي 1 على 25 والفا كتساوي 4، كالكيلي لا برودكسيون اوبتيمال. دابا شنو غنديرو بالنسبه لهاد الكيستيون؟ نمشيو ليت لهادي، هاد الفونكسيون هادي ونحسبوا. هو عطانا ا كتساوي 1 على 125، ال راه ديجا حسبناها لقينا فيها 10.58 اس 1 على 4 مضروبه بين سيو، وكا لقينا فيها 84.7 اس 4. دابا نحسبوا لا برودكسيون اوبتيمال، نعوضوا ونحسبوها، نديرو كالكيل ونحسبوها. جات النتيجه 742,583.07. دونك هذه هي النتيجه اللي خرجت ديال البرودكسيون اوبتيمال. دابا نشوفوا واش كاينه في لي ريبونس ولا لا. دونك ما كايناش، يعني اوكين ريبونس ني جوست. دابا كيستيون نيميرو 6، كيستيون نيميرو 6 قال لك بوغ الفا ايكال 1. دابا غنرجعوا لهادي، هذه اللي كتبنا هادي، غير الفا كتساوي 1. الا كانت الفا كتساوي 1 هنا غادي نديرو 1 هنا نديرو 1. شنو هو الفورمول ديال الفونكسيون دو برودكسيون؟ يعني لا كونتيتي كتساوي ا ال، يعني الفا كتساوي 1 على 1 هي 1، المهم هنا 1 على 1، وكا غنديرو بلاص الفا 1 بلاص الفا 1، يعني امبليك كوا؟ امبليك ان كتساوي ا ال كا. قال لك شنو هو لا ناتور دو روندمون ديشيل؟ قلنا باش نعرف لا ناتور دو روندمون ديشيل كنشد الاس اللي فوق ال كنزيدو الاس اللي فوق كا، يعني ال 1 وكا 1 كيساوي 2. قلنا هو راه اكبر، هذا راه اكبر من 1، يعني ان الروندمون ديشيل اي كرواسون، روندمون ديشيل اي كرواسون، يعني بي صحيحه، روندمون ديشيل اي كرواسون. Question numéro 7. Calculer les combinaisons optimales de production pour alpha égale 1 على 2. دابا نفس الشيء غير بلاصه هاد الفا تولي 1 على 2، دونك هنا غنخدموها 1 على 2. دونك شوفوا لا فورمول الجديده ديال لا فونكسيون. دونك عندنا ا قلنا اش ال و ال اس 1 على الفا، دابا بلاصه الفا ندير 1 على 2، يعني 1 على 2 غتقلب تولي ال اس 2، وكا بلاصه الفا خصني ندير 1 على 2، يعني كا اس 1 على 2، مفهوم؟
والكونترانت راه كيبقى هو نيت 360 كتساوي 2 ال زائد 4 كا. دونك غنخدمو بالتي ام اس نيت. دونك نشبو لو تي ام اس تكنيك، قلنا توجور هو الاس اللي فوق ال هو جوج كنضربو في كا، مقسوم على الاس اللي فوق كا اللي هو 1 على جوج كنضربو في ال كتساوي بي دو ال على بي دو كا، يعني تساوي 2 على 4. سو كونترانت ان هادي كونترانت هو 2 ال زائد 4 كا. دونك هادي شنو كتساوي؟ هادي هي 4 كا على ال كتساوي 1 على جوج. 4 كا على ال كتساوي 1 على جوج، 360. دونك غنخدم غير بالاولى، الا جينا خدمنا بهذيك الاولى غيخرج ليا. دونك غنديرو جداء الوسط من جداء الطرفين، تخرج ليا 8 كا كتساوي ال امبليك كتكافئ ان كا كتساوي 1 على 8 ال. دونك هادي نجدو نغومبلاصي هادي هنا، يعني تكون عندنا 360 غتساوي ليا 2 ال زائد 4 مضروبة في 1 على 8 ال. دونك هنايا غنختازلو ب4 غتبقى ليا 1 على جوج، نختازلو ب4 تبقى ليا 1 على جوج ال. دونك هادي كتكافئ عندنا 360 كتساوي 2 ال زائد 1 على جوج ال. دونك حنا غنجمعو هادي مع هادي، هي تقريبا تخرج لي 2.5 لان هذا النص. دونك 360 كتساوي 2.5 ال. دونك هادي يعني ان ال ايطوال هي 360 لا 2.5. دونك كتساوي نجي نحسبوها غتخرج لنا ال كتساوي لينا 144. بالنسبه لكا كا هي 1 على 8، يعني 1 على 8 نضربوها في ال نضربوها في 144. دونك كتخرج ليا كتساوي 18. دونك ال 144 وكا 18 144. دونك ال 144 وكا 18 هي ال 144 وكا 18 هكا هي 18 الى 140. دونك الجواب الصحيح هو بي. دابا كالكولي الاستيستيك بارسيال دو كا، ميم شوز بارسيال دو كا وبارسيال دو ال. راه شرحت لكم كيفاش كديروا. بارسيال دو كا قلنا هو الاس اللي فوق كا، والبارسيال دو ال هو الاس اللي فوق ال. دابا حنايا خدامين في هذه الجديده هنا هي هادي فاش خدامين. دونك الاستيستي بارسيال دو كا هي داك الاس اللي فوق كا. بارسيال دو كا هي الاس اللي فوق كا هي 1 على جوج، ولا سي بارسيال دو ال هي داك الاس اللي فوق ال اللي هي 2%. دونك ديال الكا هي 1 على جوج وكاري 1 على جوج في المية، هي 1 على جوج في المية، وديال ال هي 2%. ها هي كالكولي الاستيستيك بارسيال دو ال كيلكو سوا الفا. دابا كيلكو سوا الفا ها هو هذا هو الفورميل كيلكو سوا الفا الاول. قلنا الاستيستيك بارسيال دو ال هو اش ها هو. المهم هذا ديال الجدر، دابا حولتها بلا جدر، هي حولتها بلا جدر، هذه هي لا فورمول باش نخدم بلا جدر. دونك قلنا ان الاستيستيك بارسيال دو ال هو ديما داك الاس اللي فوق ال. شنو هو الاس اللي فوق ال هنايا؟ هو 1 مقسوم على الفا. دونك شنو هو الاستيستيك بارسيال دو ال؟ هي 1 على الفا و بورسونتاج 100%. ها هو 1 على الفا في المية. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دونك دابا سالينا كيستيون براتيك، غنمشيو لكيستيون دو. دابا question 11, la distance qui sépare la courbe du coût total et celle du coût variable représente. معروف هذا question simple. أنا كنعرفوا بأن الكو توتال هو الكو فاريابل زائد لو كو فيكس. يعني أن الكو فيكس شنو كيساوي؟ الكو فيكس هو الفرق بين الكو توتال والكو فاريابل. يعني هذيك المسافة اللي كتفصل بين الكو توتال والكو فاريابل راه كتمثل لا فالور دي كو فيكس. الجواب الصحيح هو ا. دابا لونسومبل دو برودكسيون. لونسومبل دو برودكسيون شنو هي؟ كنعرفوا ان لونسومبل دو برودكسيون مثلا لا فونكسيون دو برودكسيون راه كتكون دايره بحال هكا. هذه هي لا فونكسيون دو برودكسيون، هذا هو التمثيل المبياني ديالها. دونك
لا زون دو برودكسيون هما النقط اللي كينتموا اللي كاينين هنايا هما لا زون دو برودكسيون نسموها لا زون دو برودكسيون. دونك لا زون دو برودكسيون اي لا زون اون دوسي لا فونكسيون دو برودكسيون. واش اللي كاينه الفوق نو خطا. لا زون اون دوسو دو لا فونكسيون دو برودكسيون اللي كاينه تحت هي صحيحه هي بي صحيحه. دونك اي بلو غران كو لا فونكسيون دو برودكسيون نو كونتيان لا فونكسيون دو برودكسيون بيان سور راك كونتيان هي راه داخله فيها هذه. دونك يعني بي و دي راه صحاح بي اي دي لان لا فونكسيون دو برودكسيون هي هذه كلها هي بدي من هنايا هاد النقط اللي كينتموا لهاد هاد لاكور النقط اللي يعني هذوك النقط اللي كاينين اون ديسو اللي كاينين تحت والنقط اللي كاينين كونتيان لا فونكسيون دو برودكسيون. دونك بي اي دي. لو كو توتال موين. Le coût total moyen. شنو هو le coût total moyen? Dépend uniquement de la quantité. Dépend donc le coût total moyen. Le coût total moyen. Le coût moyen هو le coût total على la quantité. إلا كتلاحظوا بأنه dépend de la quantité و dépend de la dépend du coût total و dépend de la quantité. حاجة يعني بصحيحة. حاجة أخرى الكو توتال شنو هو الكو فاريابل على الكو فيكس. يعني راه ممكن ندير بحال هكا يعني نقدر نكتب كو فاريابل زائد كو فيكس على كو توتال. يعني الكو توتال راه هو نيت كو فاريابل اي كو فيكس يعني اوسي راه ديبون دو كو فاريابل اي كو فيكس. سي صحيحه. دونك بي اس تي. Question 14. Le TMS technique est constante les produits et امتى كيكون le TMS technique est constante. Le TMS technique est constante كيكون في لو كا دو كوا في لو كا ديال دو فاكتور دو برودكسيون parfaitement substituable ملي كيكون عندنا parfaitement substituable. دونك ها اي هكا ها اي. دونك هنايا كيكون داير بحال هكا تيكون كونستون ديال تي ام اس. هذا هو التمثيل المبياني ديالو. دونك يعني كيفاش كتلاحظوا كتلقاو انه داير اش واحد لا droite linéaire décroissante. La droite linéaire décroissante. ها هو droite linéaire décroissante. دونك هو اش هو une droite décroissante. اول حاجه droite décroissante. بالنسبه لهاد كلمه اونغل دغوا يعني على شكل مثلث واحد لونغل دغوا هو راه هو بحال اللي قلتي واحد المستقيم واحد المثلث ها هو. ولكن هذا راه بيج من عند الاستاذ انا على حسب داكشي اللي كنفهم حيت لان كلمه اونغل بحال اللي كتكتب بحال هكا راه كتعني ضفر وكلمه اونغل با هي اللي كتعني زاويه ولا كتعني مثلا بحال هكا زاويه. يعني هذه راه خطا هذا راه غير بيج من عنده انا ما فهمت. يقدر يكون الاستاذ دار فوت دغغاف ولا شي حاجه ولكن راه كتعرفوا لي بروف راه كيديروا لي بيج بزاف. راه كلمه اونغل ماشي هي كلمه اونغل راه هذه ماشي هي هذه راه فرق كبير بيناتهم. الجواب الصحيح هو droite décroissante. Donc question 15. Pour produire 50 unités d'un bien un producteur doit utiliser 2 machines et ses ouvriers. باش ينتج مثلا 50 خاصو يستعمل 6 ديال لي ماشين 2 ديال لي ماشين 6 لي زوفريي. Dans ce cas, il existe entre ces inputs, يعني entre les travailleurs et les machines, واش subsidiarité parfaite, subsidiarité parfaite, complémentaire, complémentaire, وكان دونك الجواب صحيح هو A. هذه راه subsidiarité imparfaite. ماشي لانه باش يكون subsidiarité parfaite راه خاصو يعني واحد كيعوض واحد يعني يستعمل واحد فيهم. باش يكونوا كومبليمونتاريتي خاصهم يستعملوا بنفس لي طو وما يمكنش يكونوا بجوج كومبليمونتار و سبستيتيابل. دونك الجواب صحيح هو A. دونك هذا هو la bonne réponse. Question numéro 16. D'après la distinction selon la nature les inputs sont. Selon la nature, selon la nature des inputs, يعني الفاكتور دو برودكسيون كاين نوع واحد كاين اما فاكتور كابيتال ولا فاكتور ترافاي. يعني كاين اما كا ولا ال ولا كاين ايمان ولا فيزيك. هادشي اللي كنعرفو حنا. قال لك كلمه لا ناتور يعني اما فيزيكي ايمان الا كان فيزيك راه غادي يكون كا الا كان ايمان غادي يكون ال. دونك هادو هما الاجوبه الصحيحه ا بي و دي. Une fonction de production se forme de هذه est une fonction de production. هذه راه باينه واش fonction de production. اول حاجه
deux variables. deux variables. Donc à long terme, et bien sûr représentable sur un plan. راك تمثل في التمثيل مبياني. Question numéro 18. Les facteurs de production sont obligatoirement. ردوا كلمة obligatoirement. قال لك هما واجب انهم يكونوا obligatoirement يعني ضروري خاصهم يكونوا كومبليمونتير. ولا ماشي ضروري يكونوا كومبليمونتير. يقدروا يكونوا سبستيابل، يقدروا يكونوا سبستيابل بارفي، يقدروا يكونوا فيكس، يقدروا يكونوا فاريابل، يقدروا يكونوا ايمان، يقدروا يكونوا فيزيك. يعني ماشي اوبليغاتوار. قال لكم كلمه اوبليغاتوار يعني اوتوماتيكمون راه اوكان ريبونس. لو كان باغ اكزومبل قال لك مثلا لي فاكتور دو برودكسيون بوف اتر، قال لكم كلمه بوف اتر ديك الساعه ديروا كومبليمونتير. ممكن يكونوا كومبليمونتير، ممكن يكونوا، ولكن قال لك مثلا لي فاكتور دو برودكسيون سون بارفوا اللي قال لكم يعني راه صحيحه يقدروا يكونوا كومبليمونتير بارفوا ممكن، ولكن هو قال لكم اوبليغاتوارمون ولا قال لكم توجور يعني اوكان ريبونس. حيت ماشي هما توجور كومبليمونتير، وماشي هما بالضروره خاصهم يكونوا كومبليمونتير، وماشي بالضروره خاصهم يكونوا سبستيابل، وماشي بالضروره خاصهم يكونوا فيكس، وماشي بالضروره خاصهم يكونوا فاريابل. دونك هنايا كيسيون 19. لا برودكتيفيتي مارجينال. productivité marginale est toujours décroissant. Non, la productivité marginale راه ماشي توجور ديك، لان واحد الوقت راه كتكون كرواسونت من بعد ريفليكسيون من بعد كتكون دايره بحال هكا. وتمثيل يعني كتكون دايره بحال هكا، يعني ماشي بالضروره كتكون ديكرواسونت وماشي بالضروره كرواسونت. هي انفيرسمون بروبورسيونيل او كوم موين صحيحه. هي انفيرسمون بروبورسيونيل او كوم مارجينال صحيحه. يعني بي و دي صحاح، بي et D عفوا C et D صحاح، C et D صحاح. Question 20. Lorsque la productivité moyenne est nulle. La productivité moyenne est nulle. أول حاجة هذا راه بي، هذا راه ديريكتومون أوكان ريبونس بلا ما تخمو. علاش؟ لأن لا برودكتيفيتي مويان راه ديما كتخالف زيرو. عمرك تلقى البرودكتيفيتي مويان كتساوي صفر. راه امبوسيبل نلقاو لا برودكتيفيتي مويان اونيل. دونك نتمنى أنكم استفدتم من هذه الاكسبليكاسيون. كان معكم الأستاذ كريم ايكونوميست.